بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخواني وأخواتي المرشدين والمرشدات. أنا السعيد المعتصم من تنغير، مرشد الفضاءات الطبيعية. أنا اللي صوبت هاد السيت هادي ديال الجمعية. بالنسبة للباقي ديال الكونتينو ديال السيت يمكن لكم تطلعوا عليه من بعد، حنا مبغيناش نضيعو بزاف ديال الوقت. المهم في هادشي كامل هو نوريكم كيفاش غادي ديرو لونغيجسترومون في لو سيت ديريكتومون. يمكن لكم تسجلو روسكم، يعني هاد لونغيجسترومون كتدخل هنايا اكاونت ولا كونت بالفرنسي، راه كاين الترجمة اللي بغا يترجم، كتخرجك في هاد لاباج هادي فيها لوغين. هاد لوغين هادي ميمكنش ليك دير لوغين حيت مازال معندكش اليوزر نيم و الباسوورد ديالك حتى تونجيستري. كدير روجيستر اولا، اللي متيفهمش لونجلي يمكن ليه يمشي للفرنسي هنايا ولا الألمانيا ولا الإسبانيول. الترجمة ماشي باغفيت ولكن كتعاونك باش تسجل. إذا لونغيجسترومون أنا مازال متسجلتش، غادي نسجل راسي نيت دابا. اليوزر نيم هو لو نون دوتيليزاتور، من بعد راه كتعقل عليه باش تبقى تدخل به. غادي ندير أنا الكنية ديالي اللي هي المعتصم، ومن بعد غادي دير السمية ديالك. أنا سميتي سعيد المعتصم. غادي دير ليمايل ديالك، والباس. بالنسبة للباسورد خصو يكون فيه على الأقل واحد لا ليتر تكون ماجيسكول والباقي ديال لي ليتر يكونو مينيسكول، وزيد ليه شي أرقام باش يكون باسورد سيكوريزي. كتعاود الباس ديالك، هنا ملي كتسالي كاع كتعمر هادشي كامل كدير ريجيستر ولا كدير سانسكريغ إلا دخلتي بالفرونسي. هانتا كتجبد لك الترجمة إلا درتي فرونسي مثلا سانسكريغ، مديرش كونيكسيون، دير سانسكريغ. حنا غادي ندخلو نيت بالفرونسي باش نشوفو بأنه مكاينش الفرق. هنا دخلت، إلا كان عندك شي ايرور ولا شي خطأ راه تيبانلك هنا واحد سميتو الكتابة، كاين واحد الميساج تيقولك راه غلطتي فشي حاجة خصك تعاود تموديفيها. هاكا كتبان البروفايل ديالك في الأول، يعني هنا فين كاينة شوية ديال الخدمة كتيليشارجي التصويرة ديالك. هنايا كتعمر كدير اونفويي لا فوتو، لحقاش الترجمة كيما قلت لكم نورمالمون تيليشارجي خص يكون هنايا، ولكن إلا درتي اونجلي مثلا كتقولك ابلود، يعني تيليشارجي لا فوتو. انا لا فوتو ديالي هي هادي، وهنا كتموديفي العبار ديال لا فوتو، خصك تجيبها نيت
مقادة باش تخرج مزيان ديرها سونطري باش تكون الوجه ديالك يكون في الوسط بحال هكا. هذا هو الحد ديالها. هادشي اللي كتخلي خليتيه هنايا خليه هنا. هاد العبار هذا غادي نقص ليه شوية هنايا، يعني كتكون دابا سونطخي. دابا غادي تشوف كيفاش غادي تبان لا فوتو. شتي كتبان سونطخي في هذا السيركل هذا. وبالنسبة للباك جراوند ولا الكوفير ديال لا فوتو كتيليشارجيوه حتى هو إلا عندكم. دير أي فوتو ديال شي بيزاج، مثلا هادي ديال أيت بن حدو مثلا. شتي كدير ليها عاوتاني كتبين داكشي اللي بغيتي، قالك طلعها بحال هاكا ولا هاكا. هادشي اللي تيبانلك هنايا في الضو هو اللي غادي يخرج في الباك جراوند. يعني إلا درتي ليها بغيتي تخرج أيت بن حدو بحال هاكا كدير. إلا هبطتي هذا لتحت راه مغاديش يشدلك وغادي تشدلك غير لتحت. طلعتي هذا الفوق عاوتاني كيشدلك بزاف في السما. هنا كدير بحال هاكا باش تشد كلشي. دير أبلاي ولا على حسب الترجمة اللي درتي. هنا تيبانلك الباك جراوند ديال اللور كيفاش تيكون. وهاد التصويرة زوينة. من بعد كتدخل المعلومات ديالك هنايا، كتكليكي على هاد الأيقون هذا، كدير إيديت بروفايل ولا موديفي بروفيل. التصويرة والكوفر راه كاينين ديجا. tell us a bit about yourself، يعني شي كلمات على راسك زعما. مثلا كلك دير مثلا من بعد كتجي لهنايا كتشوف راه السمية ديالك ديجا موجودة كنية تا هي. خصنا النمرة ديالك. لا كاتيغوري ديال اللي عندك في الباج. أنا غيد دي زيسباس ناتوريل. كدير هنايا لا دات دو نيسونس، كتكليكي على هنايا في الكالندري، كتشيرشي على العام، من بعد الشهر والنهار. سيليكسيوني لا لونغ ديالك، كدير الحرف الأول ها هي كطلع لك اللغة. كتزيد لغة أخرى إلا عندك كدير الحرف الأول عاوتاني والحرف الثاني إلا مبانشلك. إلا عندك لغة أخرى عاوتاني كتزيد تشيرشي وتقلب على اللغة أخرى وزيدها. الباج ديالك هنا لا بروفانس اللي كتنتمي ليها. هنا كارت ناسيونال ديالك. وهنا لو غول ديالك في الجمعية، واش
واش كتنتمي للأعضاء ديال المكتب ولا غير مكتنتميش للمكتب؟ يعني أنا معنديش مكنتميش للمكتب، يعني كندير تا حاجة تنبقى قيد. وهنا كندير ميل ولا مال، فاللخر فاش تسالي قاع هادشي كامل كتعمر المسائل ديالك كدير أبديت بروفايل. أبديت بروفايل ولا بالفرونسي كطلع ليك ميتر أجور لو بروفيل، يعني كدير هنايا هاكا كتمشي لاباج ديال لي غيد هنا، ها هو غيد جديد طلع هنايا، غيد دي زيسباس ناتوريل. ستيحي خصو يدير لا ميزاجور للبروفيل ديالو باش يطلع ليه بحال هاكا تا هو، زائد هاد المعلومة هادي ديال لونغ بارلي والنيميرو ديال البادج ديالو. شتي دابا فاش إلا بغيتي دير لا غوشيرش مثلا باغ كاتيغوري كتجي لهنايا كدير شيرشي باغ كاتيغوري، كدير غيد دي زيسباس ناتوريل كيطلع لك غير واحد. مزيان، الوغ هادشي اللي كاين. نتمنى يكون لونجيسترمون ساهل. اللي عندو شي سؤال ولا شي حاجة يتصل بيا، مرحبا بكم.